كيفاش نديرو demande ديال numéro de sécurité sociale؟ الا كنتي يلاه جيتي هنايا في فرنسا، اي خصك ضروري demander numéro de sécurité sociale، وغادي نوريكم les documents اللي غادي تحتاجهم باش ديروا هاد ال demande. ها هو ال dossier راه عندي، حيت انا يلا غادي نصيفطهم. اول حاجه خصك télécharger واحد demande من ال site internet، هو هذا، راه النمره ديالو 15763. غتعمرو عادي، السميه، الكنيه، فين تزاديتي، la date اللي دخلتي فيها فرنسا. موراها الا كنتي خدام خصك ضروري ال contrat ديال الخدمه دير ليها copie وتصيفطها حتى هي. ثالث حاجه copie ديال ال passeport، copie ديال الفيزا. رابع حاجه copie intégrale ديال l'acte de naissance، نسخه كامله ديال عقد الزياد، غتكون بالعربيه وبالفرونسي، ضروري يكون فيها الفرونسي. خامس حاجه، في خليناها خامس حاجه، اي خصك justificatif domicile، facture ديال الضو، ديال الماء، المهم ديال اي حاجه، شي حاجه كت prouver بانك ساكن في شي adresse. سادس حاجه وقيلا le RIB ديالك غت imprimer، حتى هو غادي تصيفطو. وانايا زدت ثلاثه ديال les bulletins de paie صيفطتهم، حيت ضروري غادي demander هم ليك. اللهم صيفطهم في الاول، حيت لا قلبتي في انترنت هما راه ما طالبينهمش، وكاين من الاحسن الواحد يصيفطهم. المهم هادو هما الوراق اللي تحتاجهم. غتجمع هادشي كامل، غديرو بواحد l'enveloppe، هادشي الاقرب بيرو ديال ال sécurité sociale، راه تلقى واحد البلاصه فين تتلوح ال dossier ديالك وصافي. ديك الساعه تتبقى تساين شهر، شهرين، 3 شهور، راك عارفين ال procédure تكون طويله. المهم بنادم يصبر حتى غيجاوبوك، وديك الساعه غادي يولي عندك numéro de sécurité sociale، وهذا ما كان.